اليوم ان شاء الله نتكلموا على هذا العصير هذا ديال البروتين من شركة شرقي اللي فيه 36 غرام ديال البروتين، فيه 24.8 ديال السكريات، وفيه 3.15 من الدهنيات 3.15، وفيه القيمة الكالوريه ديالو هي 270. يعني الا دخلتوا الموقع سميتو Open Food Facts غتلقاو انه تنصحوا به بانه عنده علامة الجودة ديالو B، يعني تنصحوا به انك تشربوا، فهو مشروب مزيان. ولكن الامر المشكل اللي عندي معاه هو انه ديك 36 غرام ديال البروتين فالامر مشكوك فيه، مبالغ فيه. فديك 36 غرام تتبقى محل شك. بحثت شوية في جوجل، بحثت شوية في يوتيوب باش نتاكد من ديك 36 غرام واش صح فعلا كاينه فيه ولا لا. ما لقيتش شي واحد مأكد هذيك 36 غرام. الا خديتي هذا المنتوج هذا وغتلقاه في بيم ولا كارفور ولا مرجان راه داير 20 درهم. هذيك 36 غرام ديال البروتين راه مشكوك فيها، راه مبالغ فيها. فهذا تيبقى ثالث اختيار ولا رابع اختيار من ناحية ديال البروتين، يعني من ناحية ديال ان تلوز الجسم ديالك في البروتين. ما كاينش شي واحد دار تحاليل من عنده باش ياكد بان ديك 36 غرام واش كاينه فعلا ولا لا. فتنصح به يعني كنتي مشغول بزاف، ما عندكش الوقت باش تطيب وما تقادر لك ال whey protein ولا الايتل ولا كذا، المهم تيبقى هذا اختيار ثالث ولا رابع، فهو تيبقى مزيان هاد الناحية هذه، الا انه في مشكل وانه 36 غرام هي اللي عندي معاه مشكل. وبصحه.